كما فاجأت العالم وصدمتهم بتصاميمها. زها حديد ترحل فجأة بعد ما تركت آثار تشهد على عبقريتها واختلافها في مجال الهندسة. خبر وفاة زها تصدر العديد من الصحف والمواقع العالمية والعربية، وأيضا تفاعل مع الخبر النجوم العرب. زها كانت واحدة من أكثر الشخصيات العربية شهرة بعد التصميمات اللي قدمتها لأهم المعالم والمباني في أهم دول العالم، وقدرت تكسب بسببها جوائز مهمة كتيرة في مجال الهندسة. حديد توفيت في أمريكا بعد إصابتها بأزمة قلبية مفاجئة، وإيتي بالعربي قابل أحد أصدقائها المقربين لنعرف منه التفاصيل. هي عملية الدفن بالحقيقة تنظيمها تكون من قبل العائلة مو من قبل المكتب، بس التوقعات أنه راح تصير في بداية الأسبوع المقبل ربما الثلاثاء، وراح يبتدون بها في إحدى المساجد في لندن. وهيك بتكون زها حديد طوت 37 سنة من التميز والإبداع في مجال الهندسة المعمارية، ولكن أعمالها المنتشرة حول العالم رح تخلد ذكراها، من مركز لندن للرياضات المائية ومتحف القرن ال21 الوطني في العاصمة الإيطالية روما، واللي اختير أكثر من مرة كأفضل مبنى في العالم، وصولا إلى المبنى الذي أذهل الجميع دار أوبرا غوانزو في الصين، ومصنع BMW في ألمانيا، وجسر الشيخ زايد في أبو ظبي، إلى الكثير من الصروح المعمارية اللي بتتميز بالحركة الانسيابية المعاصرة. هي خلقت فد مدرسة فكرية جديدة، المدرسة الانسيابية وما شابه. الآن تأثيرها كبير على كل نطاق الحركة المعمارية خصوصا الشباب. زها بدأت دراستها في الجامعة الأمريكية في بيروت، وانتقلت بعدها إلى لندن حيث أسست شركتها عام 1979، وقدرت تتأسس بفضل موهبتها اتجاه جديد في العمارة اعتبر من أهم الحركات المعمارية اللي ظهرت في القرن العشرين. بدأت هذا النوع من الحركة المعمارية من هذه الانسيابية قبل ما أن تكون عندنا الإمكانيات التكنيكية، الكمبيوتر وما شابه. كل هالإنجازات العالمية ما نسيت بلدها. أولا تعاقدت مع البنك المركزي حتى تبني أو تصمم المبنى الجديد، ثم أيضا ربحت مسابقة لتصميم البرلمان العراقي ووقعوا العقد. ولكن بعد رحيلها شو رح يكون مصير هالمشاريع ومين رح يكملها؟ عندها عشرات مئات من المعماريين والفنيين اللي يعملون عليها، وأنا بودي أنه هذول يستمرون بهذه الدراسة. بالإضافة لكل الأعمال المشهورة والمميزة دي لسه في مشاريع تانية صممتها زها وشغالين عليها لحد دلوقتي، زي مبنى أوبرا دبي والمسرح الكبير في الرباط. الله يرحمها يا رب.